مرحبا اخواني. الماركة هاي امتلكتها جنرال موتورز من 1929 لحد ديت 2017، وللأسف انباعت بسبب ضعف المبيعات، واخذتها مجموعة البي اس اي تبعت ستروين بيجو وجاكور وغيرها. اليوم رح نحكي عن الاوبل استرا كي اللي بلش انتاجها من 2015 استمرت لحديت 2021. بعديها تغير الموديل واجانا الاسترا ال. خليكم معي. والسيارة اللي معنا اليوم موديل 2017. طبعا الترم الوسطي، يعني مش فل اضافات ولا البيسك الاقل اضافات. واوبل حاولت بالترم الوسط، يعني بالاضافات الوسطية، تعطينا يعني اوبشن كثير حلو. باغلب السيارات لما تكون وسط بتكون يعني نقدر نحكي اقل اضافات من السيارات الثانية، لكن زي ما حكيت لكم اوبل بهاي الشغلة استثمرت كويس واعطتنا سيارة ممتازة احسن من اللي قبل. السيارة اللي قبل الداخلية تبعتها كانت كثير سيئة، يعني وانت سايق تتغلب وين بدك تكبس وين بدك تستعمل كبسات زي ما انتم شايفين هون بالصورة. خلينا نشوف الداخلية احسن عشان اشرح لكم تفصيل اكثر. طبعا الداخلية زي ما انتم شايفين، النظرة الاولية كالعادة فل قزاز مري كهرباء. طبعا داخليتها زي ما بنلاحظ من اجمل طارات او الستيرنج ويل اللي اجى على السيارات بهاي الفئة. تقريبا رياضي، في عندك هون نيكل، في هنا مثبت السرعة زي ما انتم شايفين، عندنا تدفئة بالستيرنج ويل موجودة، نظام صوتي، تحكم صوتي وتحكم بالمسجل الملتي ميديا الموجود فيها. طبعا بالنسبة للملتي ميديا، وهون ملفت للنظر كثير الملتي ميديا الموجود فيها، تحكوا لي ليش؟ زي ما انتم شايفين تحكمها سريع، وطريقة ترتيب الأزرار اللي شايفين هون، أزرار التحكم جدا مريحة للسائق، يعني قريبة من الجير. لما تمسك الجير من هون شوف عندك هون تدفئة الستيرنج ويل، وهون تدفئة الكراسي الأمامية الاثنين، وتحكم بالمكيف كامل، وتحكم المروحة ودرجة الحرارة. بالوسط بنلاحظ انه الجير عليها جير اوتوماتيك 6 سرعات من جنرال موتورز عادي. بال 2019 اجى على هاي السيارة جير الشهير اللي اسمه زد اف. وهنا في عنا ركاية وسط، طبعا هاي افتر ماركت. وهنا في الكاب هولدر، في اثنين عندكم كاب هولدر بالسيارة. فرجيكم هون الجيبة، شايفين حاطين حتى مكان للكوينز، شغلة كثير حلوة. وهون عاملينه في منها اجا بيانو بلاك اللي هو الاسود، وفي منها اجا سكني زي هيك بلاستيك، لكن بالنسبة للمواد اللي هون طرية. وبالنسبة للطارة زي ما نرجع للطارة انه هي جلد وفيها مدفع. هون طبعا نفس الاشي. اجمل ما في السيارة انه فيها جياب كثير، وهي شغلة كويسة ومساحات كويسة. يعني هون شوف في عندك جيبة هون، طبعا فيها تحكم انارة اوتوماتيكي بتشتغل لحال. بالنسبة لعدادات الوسط شوف لما تشتغل جميل جدا، رياضي. مقارنة بالاوبل اللي قبل هاي اللي قبل 2015، يعني من السما للارض الفرق. شوفوا لي هون، اعطيكم نظرة سريعة هيك للتابلو كامل. وجزء من الاوبشن الموجود على هاي السيارة طبعا الابل كار بلاي موجود، شايفين تقدر تشوفون التليفون. وفي عندنا كمان الاندرويد اوتو. الشاشة اللي عجبني فيها بصراحة افضل من سيارات بنفس الفئة، يعني اذا بتروح على تويوتا كورولا بنفس الفئة، الشاشة عبارة عن ليش اسمي المصطلح شاشة صينية، انا اسف،
بس هو هيك يعني. هاي مقارنة بسيارات ثانية من أفضل الشاشات والأعلى ريزولوشن ودقة، من ناحية الدقة ومن ناحية الاستجابة، يعني حتى سريعة الاستجابة باللمس وكل شيء. هاي المساحة الخلفية هون بالسيارة زي ما انتم شايفين، يعني 170. لسه معي مسافة بالسقف، المسافة بين الكرسي الأمامي. طبعا هاي على الوضعية اللي أنا كنت قاعد عليها، كثير مساحة كويسة. إنه شوي خلينا نفرجيهم الكاميرا من هون. شايفين هون 3 ركاب بيقعدوا مرتاحين، يعني هاي في كرسي البيبي العريض وممتاز، وفي كرسي ثاني. طبعا بالنسبة لموضوع البيبي في هون نقاط الايزوفيكس واضحة ما بتتغلب فيها، اللي هي تشبك الكرسي. في هون يو اس بي، بس هذا افتر ماركت. بالعادة بالفول اوبشن بيجي فيها ركاية من اصل، بس هاي افتر ماركت كواليتي يعني. وهون في عندنا هناجر زي ما انتم شايفين، هاي عشان تحطوا الشبك في حالة تحميل للسيارة للوسط، لما تكون السيارة مثلا تنزل الكراسي، لأن الكراسي تنزل ثلثين بثلث. بس من الملاحظات اللي أنا بصراحة ما يعني استغربت ليش، لأنه السيارة كثير عريضة وسيعة، ليش ما في ركاية وسط هون؟ وهذا الاشي يعني حاولت ادور اشوف انه مثلا الفول اوبشن فيها هذا الاوبشن ولا لا، طلع لا، لانه اغلب السيارات اللي بفئتها موجود فيهم ركاية الوسط اللي هون اللي بينزل فيها كاب هولدر. خلينا ننتقل للصندوق. المساحة بالصندوق زي ما انتم شايفين 570 لتر، يعني هون مش عارف انا 2 بيقعدوا هون بالصندوق. غير انه الصندوق لما بترجع الكراسي الاثنين اللي هم ثلثين بثلث مسميهم دائما بالفيديو، هذا الكرسي بيرجع لحاله وهذا الثاني لحال، بتصير عندك المساحة بال1100 لتر. غير مساحة التخزين اللي افرجيكم هون، في مساحة تخزين هون في اغراض شايفين. وشغلة كثير حلوة انه مركبين سكك ريلز، شايفين هون، عشان يعني انا اشتريت اغراض من السوق اكياس، الاكياس طبعا مش مربعة زي الكراتين، بدل ما تتدحرج بالصندوق انت رايح يمين شمال، الشبك هذا بالنص بمسكها. وبالجهة الثانية شايفين هون هاي الشبك محطوط فيه عدة السيارة، وهون على الريلز علاقات شايفين، غير الرئيسية هاي. وهون هوك تثبيت موجود. طبعا هاي شغلة كثير حلوة، يعني حكيت لكم اللي عنده عيلة ما عنده مشكلة بهاي السيارة من نسبة المساحة. بيقعدوا 3 أشخاص مرتاحين بالخلف. طبعا هاي أوسع من الهاتش باك، لأنه هاي اجت قسطين الكي هاتش باك والستيشن. السبب انه الانسيابية بالسيارة موجودة بمنطقة الصندوق الخلفي، بالهاتش باك الانسيابية بتبلش من النقطة هاي، فبصير ضيق بالكرسي الخلفي. هون اوسع. طبعا نرجع لهون، هاي في هون ال 12 فولت لأي اكسسوارات بدك تستعملها، تنفخ العجل الى اخره. وهون في عندكم سماعات، والحلو فيه حاطين هون تدفئة بالمثلث هذا ديفروست. خلينا ننتقل نحكي عن المحركات والجزء الأهم بسيارتنا. المحرك اللي معنا هون 110 حصان تيربو ديزل. طبعا التيربو اللي عليه من جاريت اللي هي شركة هانويل، تربوات محترمة، والمحرك نفسه محترم. بس تحت خطين. اغلب محركات الديزل اللي طالع من جي ام ننتبه للاي جي ار اللي هو صمام البيئة. هذا بعد فترة بيجمع كربون، من فترة لفترة ممكن يجمع كربون. بس في شغلة حلوة بالسيارة انه السيارة بتطلعك على السيف مود عشان تقدر تروح تنظف هذا وما يعمل لك مشكلة اكبر بالمحرك. طبعا بالنسبة للمحركات اللي اجت على هاي السيارة، المحركات بلشت من 1000 سي سي لحديت ال 1006 بالنسبة للبنزين، وافضل محركات هو ال 1004 وال 1006. طبعا انا بنصح بال 1006 كون السيارة وزنها شوي ثقيل. اما محركات الديزل اجى عندنا محركات تقريبا 2، اللي هو محرك ال 1005 ديزل، واجى عندنا محرك ال 1006 ديزل. وافضلهم المحرك هذا اللي عندنا، بيعطينا 110 حصان وعزم ممتاز على 6 غيارات اوتوماتيك من جنرال موتورز. الجير هذا جير كلاسيكي، وبفضله بصراحة عن الجير الثاني اللي هو الايزي ترونيك اللي اجى على سيارات اوبل،
انه هذا الجير محترم، يعني بغير بسلاسه، ما بتحسش انت بتغير، السياره بتمشي براحتها، ما بتحس بالنتعات هاي. طبعا هذا جزء من الفحص، انه لازم لما تشتري هاي السياره تنتبه انه ما ينتع، ما يغير بعنف الغيار، يعني لازم يغير براحته، خصوصا لما تكون دعسه رجلك على الديزل رايقه. اجمالا اجى منه جير عادي 5 غيارات و6 غيارات على هاي السياره، واجا كمان جديد اللي هو جير اف زد على هاي السياره 7 سرعات، واجا كمان منه سي في تي. بس هذا هو الافضل، يعني انا بنصح هذا والاف زد. طبعا الاف زد لا يعلى عليه من الجياري. اخواني اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا شير ولايك وسبسكرايب، وشكرا للمشاهده، وانتظرونا بفيديو ثاني عن سياره جديده. السلام عليكم.